ما كنبانش هادشي كيبان. Toujours toujours toujours. السلام عليكم البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. فيديو جديد ان شاء الله غادي نبارطاجي معكم واحد النهار دوزناه في بوسكوره. حضرنا التصوير ديال حفل traiteur الودغيري. كنا غير حنا الضياف ديالو والتصوير ديال الاولى. بالنسبة للكواليس راني بارطاجيتهم معكم في هذا الفيديو، اما التصوير اللي على حقو طريقو الروبورتاج اللي داروا مع traiteur راه غتلقاو ان شاء الله غادي يتحط من قريب، ونخليكم مع الفيديو ان شاء الله. الله يسعدك، صحتكم. زوين. هذه كتعطيك QR، ما غتدخل زوين هادشي. زوين. ويلي ويلي احنا بلادي، يا بنت احنا بالهدي، يا بنت احنا بالهدي، جاي دردك بلا تدري، شمر هوا وشريط هوا. صافي، هنا البنات حطوا العشاء، تحطات البسطيله ديال الحوت كما كتشوفوا، الشكل ديالها زوين والمذاق حتى هو زويون. المهم بالنسبة للتصوير تحطات وتعاودات التصوير واعاده التصوير واعاده التصوير. اللي كيشوف هادشي مقاد ومصايب في التلفازه او لا عبر وسائل التواصل كيكون ساهل، ولكن راه التصوير صعيب، التصوير اصعب منه ما كاينش، خصوصا الا حضرتي وشفتي، وكياخذ بزاف ديال الوقت وبزاف ديال المجهود والاعاده والاعاده الى ان تكون النتيجة هي هذيك ان شاء الله. المهم هذا هو العشاء البنات، وحاولت نبارطاجي معكم شوية شوية من كل شيء، حيت كل شيء كيصور قضية شوية معنكشه. ايوا هادشي اللي كاين البنات، نتمنى يعجبكم الفيديو وتعجبكم هاد البسيطله هادي. المهم هنا كتقطع كما كتشوفوا، غادي نبارطاجي معكم حتى كيديرها من الداخل. المهم كما قلت لكم حاولت نصور لكم تفاصيل ديال التفاصيل مع traiteur لودغيري في بوسكوره. والحال البنات كان بارد ولكن القاعة راها سخونة ومجهزه وما شاء الله داكشي زوين. هادشي اللي كاين البنات، هانتوما البسطيله هاد الطرف اللي جا في جهتي. المهم هذا هو الطريف ديالي بصحتي، وهذا هو الاخر ديال الفيديو ديالي. نتمنى يكون عجبكم. ولا عجبكم la vidéo كيف العادة ما تنساوش like، تشاركوا في القناة الا مازال ما اشتركتوش اول مرة تشوفوا la vidéo، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم.